شكرا قطر. مثل ما انكم شايفين اخواتي، شكرا قطر للشي اللي عم تقدمه لبقية الدول. حبيت اشكر دولة قطر على الشي اللي عم تقدم لنا اياه والمساعدة يلي عم تساعدنا فيها. بترككم مع الفيديو. طبعا لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل جديد، وبتمنى يعجبكم الفيديو. تابعوا معنا. هون اخواتي مثل ما شايفين خلصنا الفيديو. شكرا قطر باللون القطري. طبعا كل الحب والاحترام للشعب القطري وللدولة القطرية. طبعا لهون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس مشان نكبر اكتر واكتر. انتظرونا بالفيديوهات الجاي. مع السلامة.